بصوا يا جماعة، بالصلاة على النبي كده هعمل لكم النهاردة الفطير الذرة. فطير الذرة ده انقرض، فهو كان منتشر في الفلاحين زمان. فالفطير الذرة ده هنعمله ازاي؟ دوري كوبايتين دقيق ذرة من الاصفر، ودي نص معلقة بيكنج باودر، ودوري كوبايتين دقيق ابيض. هنقلبهم في بعض كده. حطينا ذرة ملح، يعني يجي ربع معلقة كده ملح وهديت كوباية لبن، كوباية لبن هنحطها كلها كده، وهنحط معاها حتة الزبدة. هو الفطير ده أحلى من المشلتت في الحاجات ده. معلقتين كبار كده زبدة، ومعلقتين قشطة اهو. قشطة، وديت كوباية زبادي، وما احناش حاطين حاجة تاني. وهنعجن، بس هنستنى على الزبادي على اساس لو العجينة مخلتهاش كلها منحطهاش كلها. عايزتها كلها هنحطها كلها، وهقول لكم بقى هي عايزتها كلها ولا لا. اهي هنحطها هي كمان اهي قدامكم اهي. حطينا كوباية الزبادي وهنعجنه. طبعا هنعجن بإيدنا بقى، هنعجنه ونلفه كويس. العجينة تاخد حقها كده في العجن، ونقول لكم هنعمل ايه تاني بقى. الله بقى على الريحة وجمالها، مفيش حاجة فيه بقى غير حتة الزبدة وحتة القشطة واللبن وريحة الدقيق الذرة الجميلة. وهنحاول برضو نعمله على الطاسة عشان ما يبقاش صعب على حد. كده احنا عمالين نسهل لكم الصعب عشان ما حدش يقول ده فيه ما فيش فرن ونعمل كمية وما نعملش كمية. كده السهل اهو كله. بدور لكم على الحاجة السهلة ونرجع لكم حاجة زمان الجميلة دي. كان ده بقى كمان ممكن ناس كانوا يحشوا جبنة قريش، ناس يحشوا قشطة، يعني برضو ممكن يتحشي حاجات. بس احنا بقى هنعمله ايه؟ كفاية عليه بقى ان يتعمل في قشطة وزبدة. كده بقى يا حبايبي قطعناهم ل4 كوبايات، جم 4 وحدات فطيرة. فهنبططهم كده اهو. كده اما نشوف، عايزاكم تشوفوني اهو. بططهم حلوة جدا اهو. كده عملت لكم كده الفطير المشلتت بكذا طريقة، وعملت لكم كده ايه الفطير اللف، وده الفطير الذرة. واتمنى اعمل لكم كل القديم وكل الجديد. وبس كده، يعني اللي طالبه منكم بقى التشجيع، يعني اشتراك عشان الناس كلها تشوف، ولايكات وحاجات حلوه كده بقى. تشجيع، يعني تشجيع، شجعوا بقى عشان نعمل كل حاجه حلوه واحنا مشجعين. شفتم؟ ونحطها في الطاسه. حطيتها هي في الطاسه
وبوريها لكم ايه اهي، لسه يعني بتحاول تقب اهي، وهنغطي عليه كده اهو ونشوفها مع بعض. وديت بقى بططنا واحدة تانية اهي، هنبططهم بقى كلهم بنفس الطريقة اهي، وهنشوفها بقى هنمشي مع بعض بقى اهي. قلبتها، بس انا قلبتها برضو عشان انا ماسكه التليفون. وهنيجي بقى على الوش اللي اتقلب ده، ودي قشطه اهي، هنمسكها بقى ايه، ندعك الوش ده كده قشطه، عشان ايه ما دهناش وشها قشطه. هنا بقى من هنا كده قشطه تاني. الريحه والجمال، وانصحكم بجد كلكم بقى جربوه، بجد ريحته حلوه قوي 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 قوي. وكده بقى ايه، اكمل بقى واجيلكم اه. دول بططتهم اهو، وعملت ايه ده، انت وشتهم وهم لسه عجين الاتنين دول، على اساس يبقوا مدهونين من الوشين الاتنين، وش لما بتتقلب ووش قبل ما تتقلب. حطيناها طبعا، بنحط في بنبل الصينيه ارضيتها زيت، وحطيت التالتة اهي، والاتنين التانيين شايفين اه. بسم الله ما شاء الله، ولا اللي مخبوز في احلى فرن. يعني انا كنت اقول لكم اكيد هيبقى خبزه في الفرن احلى، بس بصراحة طرح في الطاسة احلى من الفرن بمراحل، وجربوه عليا. اه حطيناها هي التالتة في الطاسة ايه، شايفينها عاملة ازاي، وشوفوا اللي استووا بالصلاة على النبي، حاجة حلوة اتنين اهم استووا، طالعين في منتهى الجمال اه. يعني اللي في الفرن ده احلى منه بمراحل اهي. دي كمان بقى اهي الرابعة اهي، بنزلها لكم الصينية اهي اهي اهي، الاربعة اهم. الله اكبر، حاجة حلوة خالص خالص، وخلى ريحة البيت جميلة واخر حلاوة. وبالهنا والشفا، ونشوفكم في فيديو قادم، بس شجعونا واطلبوا اللي انتوا عايزينه.